أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر الله يكرمك مصلحتك. الله أكبر. حاضر. بقول لك الليل طويل. شيخ ياسر على بالك. حاضر. ماشي اللي بقول لك الليل طويل. أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر